السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال l'introduction aux sciences économiques ولا introduction à l'économie ديال السمستر 1 باشلور بكالوريوس إيكونومي وجيستيون بجميع لي فيليير ديالو، ليسونس فوندامونتال اس ان تا هو صالح ليه، و اوسي لي زيتيديون اللي كيقراو في الانسجل او اس تي، اي واحد كيقرا ليكونومي اون جينيرال. دونك في لا سيونس ديال اليوم، الفيديو ديال اليوم غادي تكون هي البارتي 5. دونك غنشوفو فيه حاجه جديده في الكور اللي ديما حنا في لي نوسيون دو باز، اللي هو لا نوسيون دي بوزوان. عرفوا شنو هو هاد لا نوسيون ديال الحاجيات دي بوزوان. دونك ديجا شفنا ديفينيسيون ديال ليكونومي، شفنا ديستينكسيون اونتر ايكونومي بوزيتيف اي ايكونومي نيغاتيف، لي نيفو داناليز ايكونوميك ميكرو ماكرو ميزو، وشفنا اوسي لي برانسيب دو ليكونومي، لي 10 برانسيب دو ليكونومي. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا نوسيون دي بوزوان. دونك سي كوا ان بوزوان؟ حاجيات. حيت حنا عرفنا بان لو سيجي سونترال ديال ليكونومي هو لاغارتي اي لي شوا افيكاس ولا لي بوزوان إليميتي. عرفنا بان كاين واحد الاشكاليه كتواجهنا كاجون ايكونوميك، هو ان لي بوزوان ديالنا سون إليميتي. باغ كونطخ ان لي ريسورس اللي عندنا سون غار، يعني مكنقدوش اننا نلبيو جميع الحاجات. داكشي علاش خاصنا ندرسو هاد لا نوسيون دو بوزوان، حيت غنبقاو نسمعوه بزاف. دونك سي كوا ان بوزوان؟ Un besoin est un sentiment de manque. Est un sentiment de manque. واحد الإحساس، sentiment de manque. Accompagné de désir de le faire disparaître. دونك هذا هو التعريف ديال ان بوزوان، يعني واحد الاحساس بالحاجه، مونك، شي حاجه ناقصاني، نقص، ان سونتيمون دو مونك. سونتيمون دو مونك كيجي مع لو ديزير دو لو فير ديسباريتر. اللي مثلا بوزوان دو بوار، بوزوان دو بوار، شرب، هذا بوزوان. بوار لا بوزوان، يعني سونتيمون دو مونك. سونتيمون دو مونك، انا محتاج انني نشرب باش نقدر نحيد هذا الاحساس بالعطش. دونك هذا بوزوان، حاجه. دونك بوزوان دو مونجي، بوار، اكسيتيرا. دونك بالنسبه لي بوزوان كاين عندنا، كنلقاو جوج الانواع ديال لي بوزوان. المهم كلاسيفيكاسيون اللي كاينه اون جينيرال، كنلقاو لي بوزوان الحاجيات، كنلقاو individuel، كنلقاو كوليكتيف. individuel هادو كيكون عندهم كاركتير اللي هو سيبجيكتيف. كاركتير سيبجيكتيف، سون سيبجيكتيف، يعني مرتبطين بالشخص. هادو بريفي، individuel ولا بريفي، نقولو بريفي، يعني بوزوان انديفي، واحد الحاجه شخصيه خاصه بيا انا. نقولوا سيبجيكتيف. علاش سيبجيكتيف؟ لانها كتختلف من شخص لشخص. بحالاش؟ بحال بوار، مونجي، دورمير، اكسيتيرا. هادو خاصين بالشخص. هادو دو بوزوان سو سون دي بوزوان انديفيدييل. بوزوان كوليكتيف، هادو سو سون دي بوزوان اللي هما بارطاجي، مشتركه، بارطاجي، يعني كنبارطاجيوها. بارطاجي بحالاش؟ بحال السيكوريتي، الحاجه للعدل، الامان، جيستيس، انفراستركتور. هادو كلهم كوليكتيف. دونك اوسي لي بوزوان، كاين لي بوزوان اللي هما ايكونوميك، لي بوزوان نون ايكونوميك. بوزوان نون ايكونوميك هادو بوزوان اللي كان يعني باش نحيد هاد الحاجه هادي، يعني غراتويتمون كتكون. نون ايكونوميك ضروري خصك تخلص. بحال بوزوان نون ايكونوميك بحال انسبيري، انك تنفس راه كيكون غراتويتمون، كتنفس الهواء فابور. مثلا مونجي ولا شي حاجه
خصك تخلص باش تاكل، ولا خصك تخلص باش تشرب، يعني داكشي اللي كتشرب الماء ولا العصير ولا شي حاجه خصك تشريه. دونك هذا سميتو. المهم بالنسبه كاينه واحد الكلاسيفيكاسيون دي بوزوان، كلاسيفيكاسيون دي بوزوان. كاين واحد الكلاسيفيكاسيون دو بوزوان عطاها لنا واحد ليكونوميست، واحد السوسيولوج، سولون ابراهام ماسلو. ماسلو عطانا واحد الكلاسيفيكاسيون ديال لي بوزوان، انواع ديال لي بوزوان. كاين واحد البيراميد، واحد الهرم تيتسمى لو بيراميد، لا بيراميد دو ماسلو. لا بيراميد كاينه، لا بيراميد de besoins حاجيات دي besoins de ماسلو، ابراهام ماسلو. كاين واحد البيراميد يتسمى بيراميد دو ماسلو بحال هكا ديال الحاجيات. دونك كاين هادو. اول حاجه كنلقاو besoin physiologique، يعني besoin فيزيولوجيك، حاجيات يعني فيزيولوجيك. فيزيولوجيك بحال سو نوغير، الاكل، ريسبيري، التنفس، دورمير. هادو سو سون دي بوزوان فيزيولوجيك، عندهم على فيزيولوجي ديال الشخص، ضروري للحياه. من بعد شنو كيتبعهم؟ دابا هادو هو الاولين، هادو اهم بوزوان. عاد من بعد تنساتيسفيو هاد البوزوان كنمشيو للبوزوان الاخرين اللي هما لي بوزوان دو سيكوريتي، الامن والامان، سيكوريتي. بوزوان دو سيكوريتي يعني ان الشخص اول حاجه كيفكر فيها هما لي بوزوان فيزيولوجيك، كياكل، يشرب، ينعس، يتنفس، هادشي اهم حاجه عنده. من بعد كتجيها في الاهميه لي بوزوان دي سيكوريتي. لي بوزوان دي سيكوريتي يعني كيقلب على واحد لونفيرونمون ستابل، يسكن فيها، يكون عنده واحد اللوجمون، واحد السكن، يكون عنده بون سونتي، صحه جيده. هذا كلهم سيكوريتي. من بعد ملي كيساتيسفي لي بوزوان دي سيكوريتي كيمشي البوزوان اللي تابعين، هو لي بوزوان دابارتونونس. لي بوزوان دابارتونونس، دابارتونونس. لو بوزوان دابارتونونس يعني مثلا كيقلب انه ينتمي لواحد المجتمع، يدير دي غولاسيون داميتيي، دي غولاسيون مع لي بيرسون في المجتمع، يعني يكون عنده يعني يتعرف في المجتمع، يعني ينتمي لواحد المجتمع. من بعد كتجي هذا الشيء الاول، كيبدا بهذا هو الاول، عاد كيساتسفي هذا كيفكر في هذا، كيساتسفي هذا كيفكر في هذا، الثالث عاد كيساتسفي هذا كيفكر في هذا. الرابع هو لي بوزوان دو ريكونيسونس، لي بوزوان دو ريكونيسونس، ولا كتسمى استيم دو سوا. بوزوان دو ريكونيسونس، ريكونيسونس ولا استيم دو سوا، ريكونيسونس. بوزوان دو ريكونيسونس يعني كيقلب انه ريشيرش دو ريسبي، احترام، تقدير، استيم يعني تكون عنده واحد المكانه في المجتمع. راه صافي بوزوان دابارتونس كيفكر انه يكون ينتمي للمجتمع. من بعد ملي كيضمن انه منتمي للمجتمع كيفكر انه تكون عنده واحد القيمه، يكون عنده واحد الهبه، تقدير، بوزوان دو ريكونيسونس. اخر حاجه ملي كيساتسفي هذا كيمشي لهذا اللي هو لي بوزوان d'accomplissement de soi، d'accomplissement de soi. besoin d'accomplissement de soi يعني هنايا الانسان وصل للبلافون ديال لي بوزوان ديال الحاجيات ديالو، يعني كيقلب على ليكيليبر، كيقلب انه يكون مشهور في العالم، يكون عنده واحد القيمه كبيره، كيقلب انه يديفلوبي لا كولتور ديالو، يديفلوبي راسو، يعني يصل لاكومبليسمون ديالو، يوصل لاقصى حاجه ممكنه. دونك بالنسبه لابراهام ماسلو كيقول لك بان الانسان اي انسان كيقلب انه يساتسفي بوزوان باغ بوزوان، يعني ملي كيساتسفي لو بوزوان فيزيولوجيك عاد كيمشي بوزوان دو سيكوريتي، عاد كيفكر في بوزوان دو ابارتونونس، عاد ما يمكنش انك تجي ديريكتومون ساتيسفي ابارتونونس تا ما ساتيسفيش لي فيزيولوجيك اكسيتيرا. دونك هذا بالنسبه للبيراميد دو ماسلو دو ابراهام
pyramide des besoins Abraham Maslow. شوفوا دابا آخر حاجة هما les caractéristiques d'un besoin. باش كيتميز un besoin؟ un besoin عنده caractéristique. أول caractéristique اللي هي la satiété، الإشباع. la satiété شنو كنعني بلا satiété؟ la satiété كتعني بأن l'intensité d'un besoin diminue au fur et à mesure qu'il est satisfait. la satiété يعني أي besoin عنده واحد الحالة ديال الإشباع. يعني مثلا فيه الجوع، besoin de nourrir ولا besoin de manger. une fois كتاكل كتشبع صافي، ما كيبقاش داك البوزوان. يعني satiété يعني أي besoin عنده واحد الحد. une fois كتساتيسفي هاد البوزوان هذا صافي، ما بقيتش كتفكر فيه. لا satiété الإشباع. مثلا أنايا بغيت جاني العطش، besoin de boire، بغيت نشرب، هذا besoin boire سو boire. كنشرب كاس ديال الماء، كنشرب الكاس الاول الكاس الثاني صافي، مبقاش العطش. دونك لا satiété البوزوان عنده حد. لا satiété. deuxième caractéristique la comparabilité. la comparabilité. la comparabilité كتعني بأن tout individu est capable d'établir une hiérarchie dans l'intensité de ses besoins et d'établir des priorités. أي شخص قادر أنه يكلاسي لي بوزوان ديالو على حسب لي بريوريتي، الأولويات. هذه لا كومبارابيليتي. يعني أنا كشخص عندي دي بوزوان ولكن عندي أولويات. كنقول أول حاجة خصني الحاجيات ديال الجسم ديالي، ناكل نشرب ونعس. من بعد كنفكر في الحاجيات اخرين، مثلا نشري لي فيتمون. من بعد كنفكر في حاجات اخرين، نشري تليفون ولا نتكونيكتا ولا كونيكسيون ولا هذا. يعني كل شخص كيدير واحد الترتيب ديال لي بوزوان ديالو. هنا كنهضروا على لا كومبارابيليتي. troisième caractéristique اللي هي لا ديفيرسيتي. لا ديفيرسيتي ديفير يعني ديفيرسيتي يعني il existe une multiplicité des besoins. يعني كاين بزاف ديال لي بوزوان multiple. les besoins sont divers sont multiples يعني بزاف مختلفين متنوعين. يعني ما كاينش واحد الحد ديال لي بوزوان. quatrième caractéristique اللي هي la subjectivité. subjectivité كتعني بأن les besoins sont subjectifs. يعني أن les besoins كيختلفوا من شخص لشخص. يعني ديبون دي غو دو شاك انديفيدو. انا لي بوزوان ديالي ماشي البوزوان ديال واحد اخر. البوزوان مثلا ديال واحد في المغرب ماشي البوزوان ديال واحد في الامريك. البوزوان واحد ديال واحد في الافريك ماشي بحال واحد البوزوان ديال واحد في لازي. يعني كاين واحد الاختلاف. لا سوبجيكتيفيتي لي بوزوان سون سوبجيكتيف. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال لي بوزوان. لا ساتويتي، comparabilité, la diversité et la subjectivité. J'espère أنكم استفدتوا من هذه l'explication. Au revoir, telle vidéo. Mon community. Salam alaikum.